السلام عليكم، نعاود واني وليت دوكا الجزء الثاني. السوفلي دركا راني درتو في الحفل وراهو دوك في القناة، وهذا la suite. يعني ما وريت لكمش كيفاش، خاطش كاين وعدتهم البنات، قالوا لي حبينا نشوفوا، قلت لهم وعد مني كي نكمل les soufflés راني نوري لكم كيفاش خرجوا. هام لي كيف خرجوا، شهيتكم في الجنه. هام ليك طريين، هام ليك شوفوا، هام شوفوا كيش طابو من تحت. هام ليك شهيتكم في الجنه. هام ليك voilà، هادو ما سوفلي. تحبوا نعاود لكم الوصفه؟ هي سمحوا لي، دوك نعاودها في commentaire، راني نعاودها لكم لداخل. اللي يجي لي commenter لي يلقى الوصفه. ديري كاس حليب دافي، مغرفه خميره، مغرفه سكر، نص كاس زيت. اللي عنده زيت الزيتون افضل، انا درته بزيت المائده. وديري نص مغرفه تاع القهوة الملح، وديري 5 مغارف ولا 4 مغارف تاع الفرينه، ديريهم في ال fouet. bon، حركي bien وخليهم 5 minutes برك. عاودي جيبي ودخلي فيها فرينه au fur et à mesure، ولازم الفرينة تكون طريه، ما تكونش يابسة هكذا، parce que السر تاع السوفلي اللي جاو ملاح هكذا. راكو شفتوني العجينة جات بزاف طريه، عليها جاو les soufflés خفاف. ها شوفوا خفاف ويقرمشوا ما شاء الله، شهيتكم في الجنه. هذا ما كانوا. ديري فرينه و sur place كوريهم كوريهم وحليهم وديري واش عندك. انا درت لهم صدر تاع الدجاج بالبصل، وعندي شوية thon، كي خلاصوا لي درت الاخرين بال thon. نتوما اذا عندكم البصل هكذا قليل البصل وديروا بطاطا مقليه. كاين اللي يدير الكاشير، كاين اللي يدير ال pâté مع الفرماج، كاين اللي يدير البطاطا la purée، بطاطا مع ال thon يجي بنين تاع الزيت، كيما تحبوا هكذا. شهيتكم في الجنه، مع السلامه، صحة فطوركم، صحة فطوركم، ورمضان كريم ان شاء الله على الأمة المسلمة. ونرحب بلي اللي تبعني من داخل الوطن وخارج الوطن، شكرا لكم بزاف بزاف. ودوك نحط هذا الفيديو ان شاء الله في المنتدى، اللي يحب يشوف واللي يحب يتعلم سوفلي. وما تنساوش اذا عجبتكم طريقتي في les soufflés ديروا لي like و abonnez القناة تاعي، وما تنساوش التعليق هكذا. مع السلامه. شهيتكم في الجنة.